إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله إبراهيم خليل الله إسماعيل ذابح الله علم علي خلق الله لا إله إلا الله فنوح مع أهله فاستوت على الجود ما كان يقوله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر إنك أنت العليم الحكيم الله أكبر الله أكبر